السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي إخواني محبي فتي حسان وقناة فتي حسان، ليلة سعيدة. كي دايرين؟ بخير، هانيين، أحوال طيبة؟ كي داز نهاركم؟ أمضرا الإخوان، كاين شي كاملات وشيتو شي كاس. كنظن وقيلا الأمور كانت مزيانة اليوم. كنعتذر الإخوان على بواط نوار ولا ديرنيير مينيت. راه عندنا ان بروبليم اخويا في الريزو. الحمد لله بعدا اللي وصلكم الفيديو الاخر في الوقت المناسب، لان تا هو تعطل عاد خرج عندكم. مي كنظن راكم بخير وعلى خير، وكنظن انكم توشيتو لاكيس الى تبعتو التعليمات وتبعتو الشرح والتحليل ديال لي شوفو، خصوصا على الجوج وعلى الخمسة وعلى الستة. هادو كنا حطيناهم لكم في السيبله غير اللي ما بغاش يفهم. وسي محمد الصديق ديالنا من انزكان كان اتصل بيا كيسول فيا تا هو الله يكثر خيره على البارح اللي ما كانش الفيديو. كنشكرو من هذا المنبر عفوا كنشكرو من هذا المنبر هذا، كنقول له شكرا على السؤال، لا هو ولا الاخوان اللي سولوا علينا كاملين، خصوصا الناس اللي دازو عندنا الواتساب البريفي سولوا فينا، كنقول لهم شكرا بزاف. ودار بيني وبينو داك السي محمد الصديق ديالنا، دار بيني وبينو يعني واحد الحوار. قال لي راه عندي السيس مسوقر. قلت له السيس ما كنهضروش عليه. قلت له رد بالك من لو دو. قال لي لا راه ما عنديش كدا كدا ولا بحال هكذا. قلت له لا السي محمد، قلت له دو غادي يكون طروازيام. قال لي كيفاش؟ قلت له دو غيكون طروازيام. وربما دابا يحطها لكم في ميساج ولا هذا ويقول لكم هاد المسألة هادي. يعني الحمد لله اليوم حنايا بخير وعلى خير، ما خصنا حتى خير. توشينا لاكيس، تفرجنا، كلشي داز بسلام ولله الحمد، لان لا سيليكسيون كانت هكذا. دو و سيس هادو كانوا معانقين مع بعضياتهم. دو جا تروازيام، سيس جا دوزيام، سانك ها هو جا كاتريام، تريز ها هو جا سانكيام، ديس جا سيزيام، الأونز وراكم سمعتوني شنو قلت لكم على الأونز، وراجعوا الفيديو وتعرفوا بالضبط اشنو كنقول لكم. لاريفي كانت هي هادي 11 6 2 5 13. على العموم كانت الامور عندنا بخير وعلى خير ولله الحمد، وكنتمنى حتى نتوما تكونوا كذلك. بالنسبه لابواط نوار كانت عندنا هي هذه، كانت عندنا فيها سولمون 11. بالنسبه لا ديرنيير مينيت كنا عاطيننا في مجاش. شوف الاكومبانيون كان عندنا دو ها هو جا كما قلت لكم تروازيام. بالنسبه للسيبليمون كان عندنا الديس وكان عندنا الأونز، جا الأونز كانيا. دونك كنظن بان كلشي داز بالسلام ولله الحمد، وكنهنيو راسنا ونهنيو الاخوان اللي استفدوا. دونك غادي ندوزو ان شاء الله للكينتي ديال غدا اللي غادي يكون في ان شاء الله في كومبيني 16/7/2020. ريونيون 1 كورس 6 نوكتيرن بلا هانديكاب 2000 متر غازون. تيران غادي يكون اونتر سوبل
entre bon souple et souple. لا كورد اغوش 16 باردون. الديبار غادي يكون مع 7:15 ديال العشية بالتوقيت ديال المغرب الحبيب. وفي الاول قلت لكم راها نوكتيرن، وغادي نعطيوكم ديك الساعة ان شاء الله دوك لي دو شوفو ديالنا ديال لانوي. لي دو شوفو ديالنا ديال لانوي اللي يعني جوج ديال السيمانات سكسيسيف عطاو اون ريوسيت دو 100%. نتمناو ان غدا ان شاء الله عاوتاني ملي نعطيوهم لكم على بواط نوار ولا ديرنيير مينوت، نتمناو انهم او موان يجي واحد منهم ان شاء الله. بالنسبه لاكورس ديرونمون ديالها غادا تكون شويه ديفيسيل، خصوصا وان هاد لي بولان و ايبوليش باقيين حمق، عندهم 3 ans. لانديس ديالها غادي يكون نيميرو 8. دونك اتونسيون، راه تقدر تكون لاريفي ماشي خايبه بزاف، مي تقدر تكون موين. دونك غادي ندوزو ان شاء الله للتحليل ديالنا ديال لي شوفو. غادي نبداو بلو نيميرو 2. هذا جينيتور فحل مال دو 3 ans. C'est un poulain régulier. اول مره غادي يدير كومبين، سيتادير ديكوفر كومبين. وبالنسبه لهاد الخيل هادو تقريبا اغلبيه ديالهم، نقول لكم واحد 90% 95% ديالهم ما دايرينش هاد التيران هذا، صوف لو نيميرو 12 ودايرها في 1800. بون تنوصلوا ليه ان شاء الله. دونك قلت لكم اول مره غيدير هاد التيران هذا مي اكسترا في 2000، يعني المسافه ديال 2000 متر كيتقنها. عنده اون بون فالور، عنده ان بون بوا. لو سول هيك لو نيميرو ديالو في ليستال، هذاك الرقم ديالو 14 في ليستال اللي شي شويه مخربق القضيه. الا ديباساه يعني وعرف يتعامل لو جوك ديالو مع هذا الرقم هذا 14، راه il peut se placer ويكون دون لي 5. كنقول لكم يبعد، يعرف غير يتعامل الجوك ديالو مع هذا الرقم 14 ويعطي لو بولان حقو في الديبار ويتانستالا مع لي شوفو يعني ديال الراس ويبقى غادي مزيان، او لا يحط لا بوينت فيتاس ديالو في الاخر، لانه ستان براف بولان راه يقدر يكون دون لي 5. مي ا كونديسيون انا قلت لكم يتحدى لو نيميرو 14 في ليستال. عندنا ان اوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 5. هذا هونغر عنده 3 ans ريغوليي دون لونسومبل. حتى هو اول مره غيدير هاد لا بيست هادي، مي لا ديستونس ما عندوش فيها مشكل. عنده اون بون فالور 37.5. عنده ان بون بوا دو جوك. عنده ان بون نيميرو في لي بواط نيميرو 9. هاد 5 يعني الا سيل بينيفيسي دان بون باركور غيكون يعني الا دازت الكورسه يعني على احسن ما يرام، راه غادي يكون في لا كومبينيزون غانيونت او بلاسي. دونك غادي نحطوه بور اون بلاص، اون بون بلاص في لا سيليكسيون ديالنا. غادي ننتقلوا ان شاء الله لان اوتر كونكيرون اللي هو لو نيميرو 10.
هذا الرقم 10 فميلة نتيوا نانا عندها حتى كلهم عندهم 3 سنين خلاص. طري ريغوليير، اول مره حتى هي غدير هاد لابيست هادي، واول مره غدير ان كينتي. فالور عندها 35 يعني مقبوله اكسبتابل بالنسبه ليها. ميم لو بوا حتى هو يعني مقبول عندها ان بون نيميرو في لي ستال في لي بواط دو ديبار رقم 4. دونك بلاص في لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله، ونتمناو انها تكون دون لي 5. غادي ننتقلوا ان شاء الله لو نيميرو 12 رقم 12 اللي هضرت لكم عليه في الديبار وقلت لكم غنرجعوا ليه. هذا هونغر دار هاد التيران مره واحده، ماشي في 2000، في 1800 جا فيها 6 ايام. عنده بون فالور 37. دارها باردون هاد 6 ايام كانت عنده لا فالور 37 في 1800. اليوم ان شاء الله غادي يخرج بلا فالور 34.5، سيتادير اون بون فالور. عنده ان بون نيميرو في ليستال رقم 3. عنده ان بون بوا اون با دو طابلو. attention à ce 12 راه il peut créer une surprise ويكون في لا كومبينيزون غانيونت حتى هو او بلاصي، واتمنى ذلك. غادي ننتقلوا ان شاء الله للنوتر كونكيرون اللي هو الرقم 14 نيميرو 14. هذا مال جينيتور فحل، كلهم عندهم خلاص 3 سنين كما قلت لكم. هذا ريغولي دون لونسومبل يعني على العموم معقول. 18 دون سات بيست اي دون لي كينتي، حتى هو اول مره غيدير هاد لابيست واول مره غيدير ان كينتي. عنده اون بون فالور 33. عنده موان 5.5 في لو بوا دو جوك، يعني ناقصين له 5 كيلو ونص بالنسبه لو جوك. البوا ديال الجوك ديالو اون با دو طابلو. عنده ان بون نيميرو في لي بواط لو نيميرو 6. عنده ان بون جوك اللي ديجا يعني دار معاه نتائج مزيانه اللي هو غايو. دونك كنتمنى انه يكون في لاريفي ويكون دون لي 5 الى ساعدو الحظ، علاش لا، خصوصا وانه اول مره غادي يدير ان كانتي. مي غايون ديجا عنده معاه قلت لكم ديلين اللي هما مزيانين، كنظن انه يقدر يجيبو ويكون في الكينتي ان شاء الله دون لي 5. هذا باختصار، لان غادي نلقاو دي زوتر نيميرو في لا سيليكسيون ديالنا ولا في لي سوربريز ما هضرناش لكم عليهم. مي اختصارا للوقت وربحا له كنحاولوا ما امكن اننا نقربكم اللي هو مهم، والاخرين حنا كنعاونوكم بهم سون كومونتير. دونك غادي ندوزو ان شاء الله لا سيليكسيون ديالنا. بسم الله. لا سيليكسيون ديالنا ان شاء الله ديال لو كينتي غادي تكون كالاتي. بالنسبه لي وي نيميرو دو لاشين فاتحه سانتور بور لو كينتي دو 16/7/2020 accompagné 100 5 12 14 10 11 2 3 et 13.
ما هضرناش لكم على لو دو، على باردون على لو 11، ما هضرناش لكم على لو 3، وما هضرناش لكم على لو 13. ها هما كاينين في لا سيليكسيون، وكنتمنى من كل قلبي انهم يكونوا منهم جوج في لاريفي، ولا ساعدهم الحظ ب3 سي تري بيان. Donc je répète 5, 12, 14, 10, 11, 2, 3 et 13. إذا الأرقام الثمانية لقناة فتحي حسن تيرف الخاصة بالكينتي ديال 16/7/2020 اللي غيكون في كومبين هم 5، 12، 14، 10، 11، 2، 3، 13. أعيد 5، 12، 14، 10، 11، 2، 3 و 13. بالنسبة للسيربريز عندنا 6، 16، عندنا 6، 16، 6 اي 16. عندنا داك لو ان سي ان تري بون بولان، يعني بولان اللي هو واعر، مي عنده اون بيناليتي، وعاد عنده لو توب ويت، دونك بيناليزي بار لو هانديكابور، وعنده لو توب ويت غيمشي هو اللي عنده لو بوا بزاف في الكورسه. دوماج الصراحه، دوماج بالنسبه لهاد البولان هذا، مي اون سي جامي، اون سي جامي. داكشي علاش حطيناه هنايا، باش الاخوان اللي غاديين يجربوا بالاكس يديروا اون باز، ممكن انهم يلوحوه من مور اكس، ربما يخلق شي مفاجأة بعد ما يتحمل لا بيناليتي و لو بوا. دونك الى هنا خوتي خواتاتي نقول لكم تبارك الله عليكم. بالنسبه لابواط نوار ولا ديرنيير مينيت وما يتباعوها، وربما تقدر تكون غدا شي مفاجأة نقولوها لكم قبل الكورس ان شاء الله، الى طول ربي العمر. واكيد ان شاء الله الى بقينا كما قلت لكم بالروح غادي نديرو لكم فيديو باذن الله، باش غادي نعطيوكم فيهم حتى دوك لي دو شوفو ديالنا ديال لانوي وكلك شوز بالنسبه للكورسه. ما تنساوش اخوتي، الله يجازيكم بخير، الله يحفظكم، لي لايك، لان كنشوف لي لايك ناقصين شويه، ماشي غير شويه، بارابور ليفي. كنتمنى انكم ما تبقاوش تعكزوا وما تبخلوش علينا، كونوا كرماء كما جرت العاده بالنسبه للمغرب، هو وماليه معروفين بالكرم. دونك لي لايك الله يحفظكم، واللي اول مره كيشوف القناه ديالنا يبرك على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش يوصلوا منا كل جديد. وكنشكر كاع الناس وخوتي المغاربه اللي كيدعموني سواء داخل او خارج ارض الوطن، وكذلك جو باس لو بونجور et le remerciement à tous les parieurs du monde qui nous encouragent et qui assistent aux vidéos sur notre chaîne Fatih Hassan Tif. دونك الى اللقاء، وما تنساوش دعواتكم كالعاده لاخوكم فتحي حسن، الله يوفقكم وعرفوا كيفاش تلعبوا، والله يجيبها سمينه. وتصبحوا على خير، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته، والى اللقاء.